رحت المغرب تعرفي تنظيفه، تونس تنظيفه، شتي تونس تعرفي شحال تونس نظيفة. عجبتني ماكلتهم تهبل في تونس. كليتي البلابي؟ إيه كليت اللبلابي، كليت تهبل. عجبوني شلايضهم يهبلوا. شتي شلاضة اطيب تاعهم خلق الله خير من صراحة. تاعنا. ها؟ حبابي حباباتي طلعوا لي الاعلام، قلت لك شتي والله. اطيب خلق الله توانسة، ils sont gentils. والله غير صح بزاف gentils. ولا طياب، قلت لك طيابهم عجبني بزاف طيابهم، surtout عبالك المايونيز تاعهم تهبل، فهذيك اللي يبيعوها على برا تهبل المايونيز تاعهم. رحتي لتما 45 ورده. ها؟ على ما شريتي شهريسه؟ اسكتي برك، الهريسه المايونيز كل شيء حلو. فما الزيتون هذاك المرقد، هذاك الزيتون المرقد اللي نحبه انا، double الزيتون المرقد هذاك يهبل عندهم. انت اللفعه ال défaut تاعها، حاشاكم اني نمسح فيها. راهي تمسح وتجري وتعرك. اسكتوا برك، غدوه تقول جايين هاد ضياف ريبيكا. لا ما نحبش. إيه عندك الحق، اكلهم حار كلش، les sandwichs تاعهم معمرين، تاكوس تاعهم معمر. تشوفي البلابي هذا كيفاش داير، تشوفي الشلايض تاعهم الله يبارك. قلت لكم المرقد تاعهم يهبل، الزيتون هذاك يهبل. صح اللفعه ما تشريش، اللفعه تروح تهطهط ثما وما تجيب والو في يديها. لا ولا غير نجيب كي تعجبني صراحة. في تونس ما عجبنيش والو، عجبتني هاد الكورمات وهاد الكورمات ما عجبتنيش بزاف، ما على باليش حتى كيفاش شريتها. انا نتمتعهم في ال manège، نتمتعهم يا اختي نلعب، نتمتعهم ناكل ونشرب، ركبتي في نتمتعهم، القابور ولا لا؟ لا. نركب حاجة في خاطري. بصح واش نشري؟ كي نشري هذاك راكي تقولي نشري، علاه ما نروحش نخدم بهم حاجة خير، نخدم بهم عفسة نلايمهم ونخدم بهم حاجة ثم. قال بالك وي راني معاك، بصح نروح نشريهم قشوشي في بلادنا وراهم شابين يا اختي. علقش في بلادك وشباب، بالك كي تخدمي حاجة ثم راني معاك تروحي، parce que عندهم هما l'esthétique ناجحين فيهم، وعندهم صوالح كيما نقولوا خدمي عفايس شابين، الصبر والباترية حوجي انا يا ربي ما يطفاش. فهمتيني ريبيكا؟ انا نحب ندير shopping، انا ال défaut تاعي. ايه ال shopping fort. بس شوفي في الترك عجبوني صح، في الترك الحوايج روعه. انا نحب الترك صح عجبوني حوايجهم. بلاني بال shopping يا حبيبتي، بلاني ربي. الترك روعه. روحوا ترقدوا، روحي رقدي انتي يا حنونه، جاك النعاس روحي رقدي. وقيلا حرمنا عليها تهدر مع صاحبها. دوك نوض ليها، شوفي déjà راها مطالع لي الزبل، دوك نوض ليها نعرش لها تعريشه صيفية وحده وما نعاودش. وحيده جبدتك في l'affaire، لا تجبدني في l'affaire، لا يا لا واش درت انايا؟ تاعش l'affaire؟ انا وقت نعرف، انا ما نعرفش انا وحيده والله ما نعرفها صدقوني، نشوفها في الانستغرام نشوفها باللي سمراء وخلاص وطويلة وتصور مع المؤثرين، هذا واش نشوف فيه، انا ما نعرفهاش والله ما نعرفها. شكون هذا؟ هذا قال لي وحيده جبداتك، قلت له وحيده ونعرفها. شكون وحيده؟ ما عنديش اصلا 1,400,000 كما راهم يقولوا، ما عنديش 1,400,000. انت عندك 2 ملايين وشي. ايه قال لك 1,400,000. ال compte تاعي وتاعك هما كاع طالعين في الجزائر وتاع غانيه القبيليه. والله ما نعرفها انايا اصلا صدقوني. على بالك بلي انا قريب نقفل 3 ملايين. ايه حوجي انا قفلي وديري الحفلة ديالك. ما ندير لا حفلة لا والو، ياكلوا الرهج. ايه صح هذا وين راني شفت، والله ما بقى لك على 3 ملايين. يلا واش راكم تستناو؟ قفلوها 3 ملايين، ما بقى لهاش على 3 ملايين. انا يا اختي كي تزيد numéro نقعد فيه تقول راني بالكاميو، تقول ال numéro تاعي زيد بالكاميو deux ما تزيد تولي trois. كاش عام تولي deux trois. انا ما لا نقول لك حاجة رايحة تستغربي، كي نشوف شكون اللي يشوفني بزاف في تيك توك حرت انا، سعوديين. بصح ما يعلقوش بزاف، يعلقوا لي الجزيريه والمغاربة هما اللي يعلقوا لي بزاف. Mais في المشاهدات دوك نضرب لك اي فيديو تشوفيه، السواعده الرقم واحد هما والخليج. ايه بالك يفهموك تعجبيهم. كاين كل واحد كيفاه. فهمت انا علاه يتبعوني، pourtant ما نهضر لهجتهم ما والو. انا je suis fidèle algérienne ونص ونموت جزيريه. ايه خاتم حي غدوه كنت تعرفي دار جدي، نعرف دار جدي، ناكل الزفيطي والشخشوخه ثما قدام رابح الشواي. يا اختي رابح شواي بكري كنت نروح ناكل عنده المخ. ايه هاي كاينه داير خيمة دار جدي ثما. مازال ما ماتش هذاك المسخوط. ما نعرفوش اصلا، نعرف اللي برك مكتوب رابح الشواي. لا اسمه رابح انا نعرفه. رابح الشواي يموت على نفسه ولد الكلبة. يموت. راح ال live للعالمية، راح ال live. كان يخرج مع وحده واسمها فاتي لوغانيز. هاني فضحتك يا ربح شوي تاكل راسك وراس امك. ها يا ربح شوي. لا انا خاطيني والله ما نعرف. ولا غير كان يخرج مع فاتي لوغانيز. هي وصاحبتها نروح ناكل الشوا ثما. هي وصاحبتها ناديه تيارتيه. ناديه تيارتيه هادو بصح من les anciens ريبيكا. انت دوك واش كيتشفي راكي مع بالك هو السيد كاع جاب حجه. والله ويجيب ان شاء الله ربي زوج حجات، فضحاته وفضحاته، ما كانش يحب يرشق عليا. قلت لك ما كانش حاب يرشق عليا. اقسم بالله. ناديه الجيكو قالت لك، قال لك ناديه الجيكو. ايه ولا غير مع ناديه الجيكو. هذه قديمة، هذه اللي قالت لك ناديه الجيكو. صاي حبيبتي تعرفني هديت راسك يا اخا، هديت راسك. اخا قال لك مازالوا. يا ريبيكا هو مازال هذاك ممحون. امال الوهرانيه انا قلت لك نروح لهذيك الخيمة جدي، هذيك شابه تعجبني، الصفيطي ثم شخشوخه روعه. ولا غير بويره، غير بلاد مليحة، الناس برك ما يعرفوهاش. والله بلاد مليحة بويره، انا نحبها. شوفي كون يعطيو لي دار في الجزائر في العاصمة ولا في بويره لن اتردد دقيقة نعيش في البويره. بويره هايلة ولا غير هايلة، بويره مليحة وناس هاي شغل يرحبوا، ماشي ناس ما فيهمش الشر. البويريه تقدري تمشي ما تخافيش في بويره، ما كاش والله ما كاش. ما يأذيوش البويريه، هي ما يأذوش ولا غير ما يأذوش، شغل يتعاشروا البويريه، يتعاشروا البويريه ويفرحوا بالناس ورجال. والله انا الصراحة ما شفت منهم غير الخير. ايه يا والله غير رحلتها كانت من البويره وراحت ريبيكا. اختي انا البويريه سطروني. بويريين ما يتعاشروا صح. جبدوني من milieu ماهوش مليح جدا. علاه انا كثر خير البويره. صح ولا غير صح. البويره ناس ملاح لا اله الا الله، قد ما نشكر فيهم يعيا الفم يمدح. ايه والله واحد يا اخي يقول لك ما ننساش الخير. انا ما ننساش، انا هذيك بويره اللي انا نحبها بويره يا اختي، نحب الجزائر كامل بصح بويره الصراحة ولا غير عزيزه عليا يا خيت. فكرتني واحد الذكريات. هسنا الا يبان البوقلاب ثاني يبداو يهطهطوا. وقبيل نمشي في الطريق والجزائريين قاوي السلعة بالحشمه، يا على السلعة، وين السلعة عندك ال matériel ميري. اي قلت لك نمشي وما وين السلعة. واش راهي ديري بك؟ راهي تخمل يا اختي. لا هذا البيجامه تاع راجلي والله ما جانا ما كاشو او خدام مسكين يا خان، مسكين المخلوق. هو الخدمة. انا نسكن في البويره، مرحبا بك. يخدم في الليل مسكين والله. هذا حددته الصباح عاود رفسو تقول كانوا لابسينه الكلاب. والله والو يا اختي، هما لازم حوايجهم يتحدوا، كي القميص الشيميز، هما حوايجهم لازم يتحدوا، القميص الشيميز هادو كاع، surtout اللي يلبسوا الكلاسيك، حوايجهم لازم كل يوم محدين. كل يوم دايما. القش تاع راجلي حبيبتي، القندوره اللي يروح بها للجامع، كلش في بلاصتو. ولا غير كل يوم لازم محدين. يا والزربيه تاعو تاع الصلاة كل ما تحديها له شي شنف عليك. ايه صح والله، لفعه ناس عين بسام حوجيانا، ما نكذبش عليك. سخانه شنو هذا يا يما؟ حمام لا سخانه، حنا راهي برودة هنايا. لا انا داري. شوفي تونس حاله الجو تاعها مسخون ما بارد، تلبسي كيما تحبي. انا العومه ولا غير عمتها في تونس، والله غير بردت روحي في تونس. حتى تقولي نعم شفناك اللفعه، شفناك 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 انت يا وال matériel، وشفنا كل شيء. جاني شباب الاصفر، قولي الصح ريبيكا. انت كل شيء يجي عليك، غير انت كي تبعدي في العين على روحك. excusez-moi. والله يا ريبيكا غير عمتها، قسم بالله ما خليتها في قلبي. او حتى تقولي لنا شفنا les TikTok وانت تجري هه داخله. لا لا شفتو غير عند الشط، بصح ما شتينيش كي رحت ليه وعمت الحوته تشوفيها قدامك في ذاك البحر نقي. الله الله. انا كنا نشوف حوته نطيح ندوخ. تي ان mon amour. اقسم بالله العظيم غير روعه روعه. شوفي حبيبتك، شوفي الفن دايما. ريبيكا la classe ماشي la carcasse. واه اختي واه. نحكي لنا غدوه كي نحط نطيب نوض نسيق الدار، ما فيا اللي يزيد يكمل. اوه اوه طلعت لي السخانه. اوه اوه اقسم بالله فوندي وكاع. غدوه نوض نسيق، والله ما تتسيق دركا، صاي يوجعني ظهري نهار كامل وانا نهبهب كي الكلب نهار كامل. ريبيكا يليق لك voyage، لازم تخرجي. ما خصنيش voyage، خصني نقول لك حاجة تحميمه. قولي والله تحميمه، تحمي تحمي صح voyage، خرجي voyage، تحميمه تحمي. بنات فرنسا ويا بنات فرنسا ولا اللي عايشين في الغربة، يا عمري دليله داليا داليا شكرا تي ان mon amour. وهذا الشبيب يا اختي كاين الشابين ولاو يتبعوني موندو يا زينة عيال السمر. thank you. اروح نقول لك اللي بغيتي حمام، حمام مغربي. ما معايا، ما تهضريش معايا، خصني حمام مغربي. هاي ما يديروا لي الحنة في الكار تاعي ويديروا لي التخليطه والصابون الكحل والجبد، عطية المولوديه طق طق المولوديه. ما تقعدش في اللحم الحنة. ها ما تقعدش في اللحم الحنة ريبيكا. لا لا، يعطيك واحد اللون في البشرة تاعك تولي تهبلي، تولي شغل هك. هما يديروا التخليطه بصح ما يشدش هذاك، ويديروا لك ماسك في الكار تاعك من الفوق. ما تقعدش الحنة في اللحم. ما تقعدش الحنة في اللحم. ليانا I love you ماندو. قولي لآيان تخلعيني. انا الملكة يا دينا الزح. واي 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 زيدو واي عليا. حنة بيضة، حنة بيضة، حنة بيضة. شوفي إيه أنا نعرف شهيتيني بالحمام المغربي، أحسن حمام في العالم، يكذب عليك من دون منافسة. مانيش نضرب لهم في الشتاء ولا، ولكن الصراحة إيه عندهم الحمام تقاليدهم هذوك الحوايج تخليطهم عندهم. خصني تحميمه، ما خصني لا vacances kabyle امي ستمورتي والو. الحمام الحمام ثم الحمام. الحمام ثم الحمام تاعهم، هذاك هو الصح. تدخلي قرميه تخرجي بريتني سبيرز. اوه انا باقي نروح للمروك. روحي تفوتي غير على جال الحمام اللي هضرت عليه ريبيك. وقسم مخك يحبس وما تامنش يحبوا الجزيريه. واش كي تشوف كاع في التيك توك. صح، وما عندهم صح، نسمع هاد عندهم الحمامات تاعهم. عندهم. ما تخليوهاش تغلب. عندي تي انا حبي يا تي اسنين abonnés عنده، انا كاع اللي يحبني نحبه، انا كيما هاك. نحبكم، انا ثاني نحبكم. ياسر شكرا يا ياسر، شكرا. نشوف فيك ياسر، انا نشوف فيك. Sagittaire. مرحبا انت الحب. واموله. انا forever. على بها قلت لك صافي ما راكيش باغية تفواياجي والو، غير الحمام سوسو. ماندو الكبيده، يعني باغية، يعني باغية ولا حمام قرقور ثاني. وثاني حنا عندنا الحمامات تاعنا يا اختي. يا اختي عندنا حمام كسانه. بصح انا خصني حمام وين ينحيو لي جد بابا الكلب الحلو فينا عندين الزريعه تاع انا بابا كلب الله يعطيه مصيبة، لازم جدو يقلعوه لي من لحمي. هي هيك هيك هيك، ها المولوديه، ها شبيبة القبائل، ها ولا الجياسكا، مسكين ها ريبيكا. ها ها بالوزداد، ها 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 ولا دور مسكين الشمس، ريبيكا وعلى ها اختي على باب الزوار لازم يقطعوني ينعدين بابا الكلب وينعدين باباه. علاه ريبيكا وعلى مسكين. جاني حميطوش عليه هذا الليل، بغيت نسبو. ماشي كنتي دايراتو فوتو في profil fond d'écran كنت دايراتو غير بصح. ريبيكا وعلى مسكين وعلى غاضني في بلاصتك. ها غاضني قصدي. مركوبه. دايرين حاله. ونوال يوكي ما بانتش. شوف مانيش نفتح ال live، راني ملي جيت يا ربي عندي يومين فتحت ال live ما زدتش شفت، ما شفت حتى واحد. ما انا direct ال live. كارولين هذو كاع ما بقيتش نشوفهم. مانيش نشوف، تحت ال live direct والله غير direct حليت ال live. قالوا تخطبت، قال لك تخطبت، راهم يقولوا لك تخطبت. ياك الا عاد بصح مبروك عليها اختي، بغيتها لها، هي طفله سخونة بغات تتزوج. استغفر الله، لا دائما تهطهط باغي العضلات. رحيت الركني. لي ايان I love you. علاه قلت هذه الكلمة حتى حسبت. انا ملي سمعت قالت راني enceinte قلت بالك واقيلا تزوجت خلاص راحت، راهي مزوجه، كيف تزوج زوج زواجات يا اخي؟ قالت راني enceinte. هذاك مع الاول. لا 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 لا، قالت بلي راني enceinte، راني قالت له، قالوا لها روحي تزوجي، قالت لهم راني enceinte. وعاودت الزواج مر ال enceinte تي انا mon amour. جاب لها الالماس انا قالوا هكا. ça veut dire هذاك القديم تاعها جا طلع عليها طيحها enceinte وبعد تزوجت. هذا جاب لها الماس، مبروك عليها. وهي مبروك عليها يا اختي بنت بلادي، الله يعطيهم السترة كاع بنات بلادي ان شاء الله. والله غير الا تزوجت نفرح لها قسما بالله. صح انا تستاهل، خاطرش علاه كانت تقول لك انا لو كان نتزوج صح نتبدل وراجلي ما يشوفوهش في المواقع. ان شاء الله بنات بلادي وكل يلبسوا كاع بنات المغرب العربي يلبسوا برنوس ستر مع اللي بغى قلبهم. كتبوا امين، كتبوا امين المدودات. والله ما كنتش تكبسوا كاع والو. لا لا، رجال ما بغاوش يتزوجوا، رجال بغاو اوروبا. على ندعي لهم بالزواج باش يتزوجوا بكم ان شاء الله تقعدوا هكا كبيرات. روحوا يا رجال تاع ولاد بلادي، الله يعطيكم اوروبا ويعطيكم سيارة ويعطيكم خدمة و appartement. هذا هو الحلم تاع رجاله، ما مش كيما نتوما باغيين يتزوجوا محروقين على زواجه. يروحوا لنا كيفاه ويروحوا ريبيكا، يروحوا لنا كيفاه، يروحوا لاوروبا ومنا وكيفاه مساكن، وحنا تاوعنا يحبوا ولادهم، يحبوا ولاد بلادهم. ما فهمتينيش يعني، كل واحد ندعي له على حساب قلبه. البنات قلت لهم يعطيكم برنوس كوين عادل. والرجال ما بغاوش يتزوجوا، الرجال بغاو اوروبا، بغاو الناجح، بغاو الفلوس، بغاو يعطيو ليماهم الفلوس، بغاو يبعثوا يماهم للحج ماندو. ولا شوفي اللفعه حق الله، الله يعطيني النحايه. الحلم تاع الرجال هو السفر والفلوس. صح. ويعاونوا ديورهم باش يحسوا روحهم رجال. هاو مسكين راجل يا اختي في عمره 40 سنة ما عندوش دورو في جيبو كيتي انا. صح. علاش كاينين تحكي يجيو للغربه ولا غير كاينين؟ مساكن ولاد بلادنا. علاش بواقص يديروا التاويل et après يجيو يتزوجوا بيكم. صح ولا غير كاينين. وديري في بالك قسما بالله يا اللفعه، تامنيني رجال تاع فرنسا وكل ما يبغيوش البنات كيما حنا. انا بعدا انا الفوبيا تاعهم، بنات فرنسا ما يحبوناش، يحبوا البنات تاع البلاد. يدير التاويل ويروح يجيبها بنت بلاد. والله ايه شتي، ايه صح ولا غير صح، تقول لكم عن تجربه ولا غير صح. فارقت يحبوا بنات البلاد، يقول لك نصوفيها نديها من البلاد، فهمتيني؟ صح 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 ولا غير صح. ما يحبوش بنات فرنسا تاع اللي يجيو هكايا. مية خليفة حبيب ويلي على مية خليفة، راها تبعث لي مية خليفة كاش خدمة تجي ونهبره. هذه جاية حنونه. كبسولي يا ربي. البنات بغاو يتزوجوا، رجال بغاو الغربة، وريبيكا بغات تخدم مع مية خليفة اللي تبعث لها الورود. انا ما ربحت حتى جولة، ديروها مليح في بالكم. انا ولا ما ربحتش ولا. لا لا يحبوش عجبها لو تهنا. مية خليفة والله غير يتبع. شوف فيا كيتك مية خليفة إيه كانت دايرة حاله عندي من ريبيكا وما بغيتش نقول اسمها. من الصباح دايرة حاله هنايا من الصباح. هذه مية خليفة تاع الصح ولا لا؟ لا إيه هذه عندها غير 700، هذه غير وحده تتمنى تولي مية خليفة. نواليو كيف faux profil. ايه قال لك كارولين حوزت اسحاق. ويلي هذيك تيرتي يا طايقة طايقة. هذيك نواليو كيف faux profil. السواره يقولوا بري هاو حقها. وش بيها نوال؟ faux profil. شكون؟ تاع مية خليفة. هذه بغات تولي مية خليفة تتمنى. السمعي نوال ما تزحفيش، راني غير نضحك. تبداي تصفقي ثاني. ما تصفقيش على راسي حنونه، قلت لك الله يعطيك برنوس تاكلي راسك وراس خوالك. ريبيكا لو كان ما تهدرش ما نعرف واش يصرى. والله العظيم جاب لها ربي يسترها. هي كانت باغية تتزوج من بكري مهطهطه هيك ترجف على الزواج. بالك حبت تستر ريبيكا، حبت تجيب السترة لدارها. وعلاش كيفاش تستر من بكري وهي داخل الكوزينة هذيك ما تخرج منها ما تدخل منها؟ لا تقول لك خصني راجل، خصني شغل تغيظها كلمة هجاله ما تقدريش تعرفي. وعلاش يضحكوا على الهجاله؟ ياك شوفي انا نكرهها بصح متهليه في ولادها، توكلهم تشري لهم غير العزيزة. ما نكذبوش على ربي. ايه متهليه متهليه. انا قلت لك ما jamais نبات بالشر. مية خليفة وقيلا شميتي فيا الريحة مصباح ما بغيتيش تحبسي. حبسنا حبيبتي، تبنا الى ما نخسرش، انا ما نخسرش خلاص. هذه المرة نربح. راكم ديروا هكذا، هذه المرة نربح. شبيكم يا خليفة؟ بدلي ال pseudo تاعك، انت اغلى واجمل من انك يكون هذا هو اسمك حبيبتي. علاش ديري روحي ديري روحك نظره ماهيش مليحة. وعلاش يا روحي؟ علاش يا بنتي؟ ربي قالنا استروا روحكم وانت يا مسميه روحك مية خليفة. اويلي سمي روحك ريبيكا زمان روتانا. روتانا يا عمري اللي بعث لي التاج، انا احبك لي ايان. او لا لا لا، شوف ال queen التاج جديد دخل. شحال شباب التاج. ويلي ويلي وي I love you. هذا التاج راني شفته غير دركا، راهو دخل جديد مع العام الجديد. هذا التاج تاع ال cadeau. يا بنتي روحي الله يعطيك العز. والله دخل مع ال cadeau. لا لا انا ما حبيتش، مانيش نسب فيها. بنت بلادي بالك ولا مغربية ثاني بنت علاه دير في عمرها هكا يجيو الرجال يسبوها؟ ولا دير pseudo شباب وتصويره شابه. بنت بلادي العزيزة كش ما يجي هم. ولا انت يا بالك راجل. جمجومه حبي، شفتي شحال راني جمجومه. شوفوا عني سابقتها، نحبكم انا. اجي مجومه، شوفوا شحال راني، شوفي شحال من وين عندي حوجي انا 10. يلا جمجوماتي لحقت 10، دوك ندو دوك 10 ونروحوا. لا لا ما تخليوهاش تديها.